السلام عليكم ورحمة الله. الخوت بخير، هاني الامور ديالكم مزيانه. معكم انوار سليم رئيس تعاونية احياء الغرب. المهم سمحوا لنا الخوت، غبرنا عليكم بزاف ماشي غير شوية. نهضر على الظروف يعني ديال الخدمة. يعني دابا انا خدام في الاصلاحات دابا ديال التعاونية. طورت واحد السياج على ديك البلاصة فين خدام، وصايبت واحد الباب كبيرة. المهم انا غادي دابا ان شاء الله خدام في الكويره، كندير لهم اصلاحات ان شاء الله، وغنصايب ان شاء الله واحد des box للسلالات ان شاء الله اللي كنخدم بهم. لان الحمد لله هذه المدة ديال 6 سنين وحنا كنديروا في التجارب وحنا خدامين، ان شاء الله يا ربي هاد السنة ان شاء الله نحصدوا الثمار ديال داك الخدمة وداك التعب ديال السنوات هذه ان شاء الله. نتمنوا من الله خير ان شاء الله. المهم الخوت ما كتشوفوني داير نضاضر لان العينين ديالي شوف كي دايرين بالسدور، شو عينيا كيفاش دايرين الخوت بالسدور، شو كيفاش دايرين حمرين ومعسلين منفوخين انتو الخوت. ونتمنوا من الله خير ان شاء الله. المهم اللي بغى يخدم الخوت ضرب تماره، فهمتي، في اي domaine في اي مجال. كذب لكم كذاب ويقول لكم شي حاجة راه ساهله، راه ما كاينش حاجة ساهله، اي حاجة كتبغي الخدمة، فهمتوا. وكان كلشي ساهل وراه كتلقى الناس كلهم كلشي لاباس عليه. يعني بنادم كيبقى يشوف غير ديك الواجهة اللي كيعطيها لهم الشخص، واحد الواجهة كيبان لهم مثلا عنده طوموبيل اولا عنده كذا، ولكن كيفاش جات ديك الطوموبيله بن عمي، كيفاش جات ديك الخدمة، كيفاش جا داك الشيء، فهمتوا. خصك تعرفوا كيفاش جا، راه جا بالتعب بالخدمة بالصبر. الانسان خصو يكون صبار ويكون كيبغي الخير ليه وللناس باش يقدر يوصل لداك الشيء اللي بغا. اما الانسان اللي ما عندوش كما كنقولوا النفس الطويل، ما ننصحوش يدخل انا لاي projet، ما ننصحوش يدخل له، يشوف يتقاتل يدبر له شي وظيفة مع الدولة ويخدم. النصيحة اللي غنصح بنادم اللي ما عندوش النفس الطويل والصبار ديال بصح، ويكون حاط واحد الهدف قدام عينيه، ويكون داك الهدف اللي حاط قدام عينيه يكون مآمن به ويخدم عليه، لان وكل خطأ خطأه ما يعتبروش فشل، لا يعتبروه واحد الخطأ دارو تعلم منه، مرة اخرى ما تعاودش، فهمتوا، مرة اخرى ما تعاودش دار، ويكمل الانسان في اي domaine غادي فيه. واللي كتلقاو ما عندوش الصبر، ما عندوش النفس الطويل، ما ننصحوش انا يدير شي projet، ما ننصحوش، لان الخوت اي مشروع خص يكون عندك فيه النفس الطويل، لانه كيعرف كما كيعرف الربح كيعرف الخسارة. يعني الناس اللي ما عندهمش النفس الطويل، اللي ما عندهمش الصبر، ما ننصحهمش انا يديروا شي projet. نصحهم يمشيو ويخدموا شي خدمة مع الدولة اللي فيها واحد ال salaire كما تنقولوا مضمون، 4000 درهم ولا 5000 درهم ولا 6000 درهم ولا 7000 درهم ولا 10000 درهم ولا 20000 درهم، مضمونه من شهر لشهر كيمشي كياخذها، وعنده واحد الروتين يومي كيديرو، روتين ديالو كيفيق الصباح كيفطر كيلبس الصبابات ديالو كيلبس السما كيمشي للادارة ديالو او لهذا، تيقضي غراضاتو، كيتسنى الوقت الساعة دوز 20 دقيقة يرجع للدار، يمشي يبقى يتسنى الشهر فوقاش يمشي الشهر، هاد الشهر هذا شتو تعطل، كيولي هو باغي الحياة ديالو دوز بالزربه باش يتخلص. اما الحياة ديال التاجر او الحياة ديال المقاول او حياة ديال واحد الشخص عنده واحد ال projet ديالو دايرو من اي واحد بدا بالصغر، projet صغير وغادي كيكبر. شي الناس اللي عندهم في الفراشة برا في الطريق، شحال من واحد يقدر يحقرهم، يقدر attention تحقر هذاك، راه هذاك هو اللي كتلقاه ضارب حانوت مطردك، ومن بعد منه ان شاء الله كتلقاه ضارب قيصرية قد السخط. متحقرش، فهمتي، متحقرش. يعني هذاك السيد اللي كتلقاه مثلا خدام برا داير فراشه وخدام، راه غدا ولا بعد غدا ان شاء الله تلقاه في طلع. عنده الصبر، بشوية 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 تلقاه تبارك الله ولات عنده ولا عنده salaire مزيان وعنده الحرية ديالو.